انا ورقة سيدنا موسى، انا ماشي غير عطريه في الماكلة، انا كندخل جسمك وكنبدل كلشي من الداخل. اجي تشوف بعينيك عشيري. انا هو على القادوس، كنزل الكلاوي ونحل باب التصفية بيدي، كنطرد السموم والماء الزايد. كنطلع الاعصاب ديالك ونغطيهم بالضباب ديالي، كنطفي التوتر اللي شاعل فيك. كندخل المعدة ونقطع كلشي ثقيل، كنفك الدهون والبروتين بحال شي سلاح. كنلصق رقعة طبيعية في الشرايين ديالك، كنقويهم ونحبس الضعف من الجذور. كنقي النفس ديالك بالقوة، كنخرج الوسخ ونفتح الطريق، وما كنخلي حتى حاجة توقفها.